تقدر تروح على مكتبك يا أستاذ رمزي، أنا عاوزة المهندس حسن، حاضر. وتجيب لي التقرير اللي طلبته قبل ما اليوم يخلص. حاضر. مستنيك في مكتبي. تقول حاجة؟ لا ما بقولش. طبعا أنا فهمت إن أنت والأستاذ رمزي صحاب، ودلوقتي حضرتك عرفت إني أخته. أنا بقى مش عاوزة حد في المكتب يعرف إني أخته ما أقدر موقفك. لغاية ما أفصلهم. تفصلي مين؟ رمزي. ليه طيب؟ عشان عدم التزامه. أنت لحقتي تحكمي؟ أولا اسمع حضرتك، إيه أنت دي؟ أنا بقول لك حضرتك. الحاجة التانية أنا عارفة أخويا كويس. أنت حضرتك عندك خلط في الأمور. نعم؟ مش من حقك تتبني أحكام مسبقة. أيا كانت علاقتك بيه. ده ما يديكيش حق إنك تبقي مسبقة بقرار فصله. مش هو بس. لا أنا بتهددش. مين قالك إن أنا بتكلم عليك؟ اسمعي عن حضرتك. أنا هدخل في الموضوع على طول لأني اتعودت إن أنا أكون صريحة. أنا عارفة إن الشركة كلها كانت فاكرة إن أنت هتيجي مكاني. يفهموا اللي يعجبهم. المنصب ده لو اتعرض عليا أنا هعتذر عنه. فعلا؟ مش محتاج أثبت لك. أوكي ماشي، هصدقك لأني اتعاملت مع ناس كتير شبهك في الشركات التانية. شبه إزاي يعني؟ يعني كل الأمور في إيديهم، ما بيحبوش يبقوا في الصورة. فالمدير لما بيكون عاوز ياخد قرار ما بيقدرش ياخده غير لما يرجع لهم. ده بيرضيهم نفسيا قدام الموظفين، بس لما بيحصل غلط المسؤول هو اللي بيشيله، اللي بيبقى في وش المدفع. إيه وش المدفع دي؟ واضح إنك اتعاملتي مع ناس مرضى. أنا مش كده، أنت فاهماني غلط. فاهمني الصح. حضرتك لسه مستلمة الشغل امبارح، طلبت مني طلب. لما طلبته من موظف عندك في الإدارة قال لي إن الموضوع عندك أنت يا باشمهندس. واضح إن حضرتك فعلا عندك خلط. خلط؟ خلط اختصاصات. إدارة المشروعات دورها إنها تدرس كل المشروعات اللي موجودة في الشركة وتشوف لو في مناقصة أو مفيش أو إسناد بالأمر المباشر. دورنا بقى إن المشروع ده يرسى علينا. فين المعلومات الجديدة اللي بتقولها؟ إن مش دور إدارتي خالص تلف على المقاولين اللي أنتوا جايبينهم ينفذوا. في إدارة اسمها إدارة التنفيذ، هي المنوط بيها القيام بالدور ده. وأنا عشان خبرتي وعلاقتي بالشركة كلها بقدم التقارير دي، عشان عارف إن المهندس رضوان مش فاضي بيلف في المواقع. أنا بقى هنا عشان أشيل الخلط اللي أنت فاكر إن هو خلط. بطريقتك دي مش هينفع. ومش دورك تقول لي أنا أعرف أعمل إيه أو ما أعرفش. بصي، أنا كنت متشائم لما أول مرة قابلتك خبطت لي عربيتي واتخانقنا، وابني كان فاكر إن هو يعني بنتك لها علاقة. لو سمحت أنت سيبيني أكمل. وتاني مرة اتقابلنا في القسم وأنا بالبيجامة. طبعًا كل ده كلام غريب بالنسبة لي. بس لما عرفت إنك أخت رمزي بقى ليكي مكانة خاصة جدًا عندي. عشان رمزي مكانته كبيرة قوي وغالي عليا. وأنا هساعدك تعرفي كل كبيرة وصغيرة في الشركة. شكرا على كلامك اللي ما فهمتوش، بس أقدر أرد على اللي فهمته. أنا مش محتاجة مساعدة من حد. شكرا. هو أنا ممكن أقول لك حاجة شخصية قبل ما تقوم؟ اتفضلي. سيب مامة الولاد هي اللي تكون متداخلة معاهم. سبحان الله، كنت هطلب منك نفس الطلب بالظبط. مساء الخير. ألف ألف مبروك علينا وجودك يا باشمهندسة، الشركة نورت. شكرا. رضوان الجمل يا فندم، مدير إدارة التنفيذ. أنا آسف ما لحقتش أجي امبارح، أنا كنت في بورسعيد وطلعت على أبو قير بتابع الشغل يا فندم. ازيك يا باشمهندس حسن؟ ازيك؟ هو بس السؤال المهم، هما ازاي يعملوا فينا كده؟ شفت؟ ازاي يجيبوا لنا قمر تكون رئيسة مجلس الإدارة؟ إيه الكلام ده يا باشمهندس؟ كداب قوي. بتقول حاجة؟ لا بقول عن ذنوب. حلو قوي البنفسجك. انا بعت لك العنوان اهو. خلاص تمام ماشي، بس بعد اذنك حاول ما تاخرش عليا يعني. خلاص اوكي ماشي، باي. هاي مراد، ازيك يا ندى؟ عامل ايه؟ الحمد لله. هو طاهر كويس؟ كويس. بكلمه ما بيردش ولا بيفتح واتساب. لا شاهد بس مع بابا، هتلاقيه نايم فوق. طب ممكن بليز تشوفه صاحي ولا نايم؟
تمام، مش ثانية واحدة. ثانك يو. أنا مستنياك تحت. ايه؟ ده ايه اللي جابها دي؟ تقول إن أنت مش ترد عليها. طب ممكن ما تقولش لبابا انها جت؟ ماشي. بص انا عارف اني كنت سخيف ورخم، انا اسف. بس موضوع الجيتار ده معكنن عليا قوي. اي هبل قلته ما تزعلش مني فيه، حقك عليا. ولا يهمك. طول عمرها علاقتها بيا غريبة، وطول الوقت رافضة أي حاجة بعملها. ما قدرتش تقدر ظروفي وتفهمني. الحاجة الوحيدة اللي قبلتها مني إيهاب ابني. حتى بناتها حرمتني منهم، عندها 4 زيك. بس رغم كل ده هي طيبة جدا. طيبه طبعا، اختك ولازم تقول كده. لا والله طيبة جدا، بس هي دماغها راكبة غلط. رمزي انت فعلا ما كنتش تعرف؟ بقول لك حرماني من بناتها، يعني مقطعاني. خلي بالك انت لما قلت لي ناديه انا ما ربطتش. هي فعلا اول ما اتعينت زمان اتعينت هنا في الشركه، اشتغلت مده قصيره قوي وبعدين خرجت اشتغلت في القطاع الخاص. عشان كده انا ما ربطتش. وبعدين بقى اكتر حد بقى يتقدر في الليله دي انا مش انت. تعرف ان عايزه تفصلك قادره وتعملها. وتقول لي طيبه. انا بصراحه مش فاهمك. صدقني لما هتتعامل معاها هتفهمها. انا مش عاوز اتعامل معاها اصلا. عشان خاطري اقف جنبها. يا رمزي والله انا اول ما عرفت انها اختك حاولت، بس هي دماغها ناشفه. انت هتقول لي سيبها تخوض التجربه بنفسها وتتعلم. رضوان دخل عليها بالشويتين بتوعه، واضح انها بتحب الحاجات دي. بس هي لازم تعرف رضوان بيعمل ايه. ده الوحيد في الشركه اللي ما بيجيش غير يوم او يومين في الاسبوع. والله طبيعه شغله كده، السفر واللف على المواقع للمتابعه. طب بذمتك هو بيتابع حاجه؟ ده صايع نص الشهر. احنا مالنا؟ الله، طب والسف اللي بيسفه من المقاولين؟ هو اللي هنعيده نزيده؟ يا رمزي اللي زي اختك دي لازم القنبله تفرقع في وشها عشان تفهم. ولو ما فهمتش؟ انت مش بتقول انها شاطره؟ وبعدين جوزها فين؟ ها؟ جوزها موجود، دكتور وعايش معاها وراجل طيب جدا. ما لازم يكون طيب عشان يستحملها. والله لو عرفت ظروفك هتتعاطف معاك. لا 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 يا رمزي، موضوع ظروفك وتتعاطف معايا عشان ظروفي ده انا ما احبوش. دي لحد دلوقتي فاهمه ان ام العيال عايشه معايا، وانا ما حاولتش اصلح لها. انا ما احبش الطريقه دي لو سمحت. ماشي. استغفر الله العظيم يا رب. استغفر الله العظيم، ربنا ياخدها يا رب. هي مين؟ الحربايه اللي جات لنا جديد. ما تحترم نفسك. ايه يا رمزي، ما تسيب كل واحد يقول له هو عاوزه. هي مش قالت لك مش عايزه حد يا رب؟ خير يا عاشور، ايه اللي حصل؟ طلبت من الاستاذ مدحت مهندس الاي تي ان يشيل الانترنت من الكمبيوترات بتاعتنا ويخلي الانترنت للمديرين للمراسلات بس. ربنا ينتقم منها يا رب، هي واللي منها. يا عم هي زياده اذى، ما كفايه بقى. تضحك. انتي اصلا ممثله فاشله في الحقيقه. يا سلام. ما بتعرفيش تكذبي، ولما بتكذبي بيبان عليكي على فكره. على فكره بقى ما يبانش عليا، وكدبت عليكي كتير قوي وانت ما عندكيش اي فكره اساسا. كتير؟ والله. طب ما تحكي لي كده. يا ماما بقى بتكلم بجد. ما انا كمان بتكلم بجد. تمثيل ايه وزفت ايه؟ انت عبيطه؟ ماما انا بجد شاطره، كل فرقه الجامعه بيقولوا لي كده. يقولوا اللي يقولوه، هم حرين. انتي هتطلعي مهندسه ديكور. مش عايزه اطلع زفت يا ماما، مش عايزه اطلع زفت. خلاص اشتغلي اللي انتي عاوزاه، بس ما فيش تمثيل يا هند. انت شايفه يعني خلاص الافلام قاعده مستنياني بره؟ سيبيني اعمل حاجه بحبها وتعالي نشوف واحده واحده. هند مش هسمح لك تعشمي نفسك بحاجه مش هتحصل في الاخر. ماما ايه المشكله ان انا اجرب؟ سيبيني اجرب. وانتي فاكره يعني لما تزني عليا ان انا هغير رايي؟ خلاص يا ماما، يبقى انت مصره ان انا اكدب عليكي. فكري اعملي كده عشان اقعدك من كليتك اصلا. ماما هو انت شايفه مستقبلي ازاي؟ عادي، هتخلصي جامعه وتشتغلي وتتجوزي. انت عارفه ان محدش هيجوزني يا ماما، ما تكدبيش على نفسك. ايه اللي انتي بتقوليه ده؟ ايوه، مين يعني هياخد بالريسك ويفكر يعمل كده؟ انتي مجنونه؟ الدكتور قال في 100 حل،
في ادويه وفي حقن. ماما مين هياخد واحده ماشيه بحقن انسولين في شنطتها وممكن يجي لها جوه في اي وقت؟ هند، انتي هتتجوزي وهتخلفي بنت وهتسميها نادي، ايه رايك بقى؟ ويرضيك يعني تبقى عيانه زيي؟ مش شرط. مش انا ورثت من بابا يا ماما؟ كان ممكن ما تورثيهوش. ممكن بقى كفايه نكد. ابن خالك بره وجعان اكيد. I love you. خدي السلطه اتفضلي.